إلى ذلك ثمن التجمع اليمني للإصلاح صمود الشعب الفلسطيني في القدس الشريف والمسجد الأقصى والبلدات الفلسطينية وغزة وتلاحمها في وجه عدوان الاحتلال الصهيوني الغاشم الذي يرتكب جرائم مروعة ضد الإنسانية في محاولة لكسر صمود الشعب الفلسطيني. وجدد الإصلاح تضامنه الكامل مع الشعب الفلسطيني وقوى المقاومة الفلسطينية الباسلة، ودعا كل الشعوب والدول العربية والإسلامية وجامعة الدول العربية ومنظمة المؤتمر الإسلامي، دعاهم إلى تحرك عاجل لمناصرة الشعب الفلسطيني، ودعا الأمم المتحدة وأحرار العالم لنصرة الشعب الفلسطيني وحقه في إقامة دولة مستقلة عاصمتها القدس الشريف، ومحاسبة الكيان الصهيوني الغاشم على جرائمه بحق أبناء الشعب الفلسطيني ومقدساته.